السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد. يوم جديد وجولة جديدة. جولتنا النهاردة هتكون من مكتب الإسراء. فيديو النهاردة هيكون عن الشرابات. المكان جملة، يعني هتاخدوا أقل حاجة دستة، بس الدستة دي مش تمن تلات شرابات بتجيبوها قطاعي. يعني معانا النهاردة شرابات الأطفال، ولادي وبناتي، ومعانا كمان الرجالي والحريمي، كعب وطويل بكل أشكالها. معانا الفيليه الحريمي والجوانج الحريمي وكمان البالارينا، ومعانا كمان شرابات الكولون والشيفون المشغول. الأسعار دي هتكون للدستة اللي هي 12 شراب، يعني في بعض الدستة الشرابات بيكون واقف فيها على 2 جنيه. العنوان بالتفصيل متصور في اخر الفيديو، وهسيب لكم لينك لقناه اليوتيوب ولينك كمان التليجرام في اول تعليق مثبت، والعنوان متصور في اخر الفيديو. بس قبل ما ابدا الجوله انزلوا حالا حالا اضغطوا على اللايك الجميل عشان الفيديو يوصل معانا لاكبر عدد من الناس، وخير الناس انفعهم للناس. ونبدا الجوله على بركه الله. بدا معانا اسعار الشربات من كام؟ 30. من 30 الدسته. مبدئيا هنا بيتباع الشربات بالدسته مش بالقطعه. يعني هتاخدوا 12 شراب مشكلين. تمام؟ ده ب 30. اشوفها بس. بصوا حاجه زي كده. دول 12 شراب. 35. يعني لو هياخدوا دسته واحده 35؟ امال الجمله بتحسب كام دسته؟ 30. دسته عادي. طيب ما انا بقول لك تبقى الدسته على بعضها. قطعي فين بقى؟ ما فيهاش قطاعي. دي هتبقى الدسته ب 30 ما فيهاش قطاعي. تمام، دسته مشكله. دي اطفال 30. دي بناتي. دي شبابي برضو. دي هتبقى ب 30 برضو. من 12 شراب. بصوا دول 12 من 6 30 جنيه. ودي برضو 30 جنيه. 12 شراب يا حبايبي بألوانهم. تمام. وده برضو ب 30. ده برضو 30. بصوا ده برضو ببيهات. بصوا ده برضو ببيهات. 12 شراب هتاخدهم ب 30. بصوا ده اللي هو زي الكعب صح؟ اه. 30. ممكن نشوف خامتها؟ نشوف حاجه منها؟ بصوا حاجه زي كده. بصوا بيتمط معانا الشراب. بصوا حلو قوي. حلو قوي. ده هتاخدوه ب 30. الخامه تحفه. دول 12 ب 30. تمام. تعالى كده برضه حريمي ب 30. بصوا حريمي ب 30. هنشوف لكم برضه حجمها كويس معانا. بصوا حاجه زي كده حريمي برضه. بصوا بتتمط معانا. حلو قوي. دي ب 30 والخامه حلوه قوي. تمام. بصوا بألوانه. بصوا ده برضه 30 جنيه. حلوه جدا. دي شبابي برضه كل ده. يعني الشراب يبقى واقف على كام كده يا حبيبي؟ ب 2 جنيه ونص. يعني بصوا اي شراب من اللي احنا شفناه ده هيبقى واقف على 2 جنيه ونص. ثانيه واحده. بصوا شراب زي كده هيقف عليكم ب 2 جنيه ونص، بس انت هتاخدوا الدسته. معانا ايه تاني يا حاج؟ ده كده ب 30 برضه اطفال. يعني ب 2 ونص برضه. حاجه زي كده ب 2 جنيه ونص. بس انت هتاخده بالدسته. تمام. ده عامل زي كده. ده ب 35. ده حريمي بقى. حلو قوي. حريمي وفي منه رجالي. ده ب 35 جنيه. اثنين مقاسات. الدسته كامله. حلو قوي. يعني 35 يعني 3 جنيه الا ربع حاجه زي كده. تمام. ده كده بقى ب 40 حريمي. ده ب 40 حريمي. يعني واقف على كام؟ 3 جنيه؟ صح كده يا حسن ولا قد ايه؟ 3 جنيه. 3 وربع؟ ده هيبقى الشراب ب 3 وربع، بس انت هتاخد الدسته كلها ب 35. 40. ب 40 سوري. ده هيبقى ب 40. تمام. زي كده برضه 40. اه. طب ممكن نشوف واحد ده؟ بصوا عشان اوريكم بس بعض الخامات معانا. بصوا ده هيبقى الواحد واقف على كام؟ قلنا على 4 الا ربع ولا 3 وربع؟ 3 وربع. ده هيبقى الواحد منه ب 3 جنيه وربع، بس انت هتاخد الدسته كلها بكام؟ ب 40 جنيه. تمام. وده برضه ب 40 جنيه. وده ب 40 جنيه. شكله حلو قوي. ده شبابي. حاجه زي الجديد ده. اه ده القروات. ده 40. الشطرنج ده. اه. ده شبابي ب 40 برضه. شكلين. شكلين. ده برضه ب 40. وده برضه هيبقى ب 40 جنيه. اه. بص شكله حلو قوي. ده 40 برضه. ده شبابي. عايزين نشوف حاجه شبابي مقاسة برضه. حاجه زي كده شوكولاته. دي اسمها شوكولاته. انواع الشوكولاتات. انواع الشوكولاتات. عامل كام ده؟ ده 40. ب 40 جنيه. انا عايز اقول لكم ال 12 ملونين بالوانهم. يعني هتاخدوا الدسته حلوه قوي. تمام. حاجه زي البرنس ده برضه ب 35 جنيه. البرنس ب 35. شبابي ورجالي كله. شبابي ورجالي. طب ممكن نشوف واحده كده معانا؟ نشوف كل كام دسته كده نوريكم قطعه منها برضه. بصوا حاجه زي كده. ده احنا قلنا بكام الدسته؟ الدسته بكام دي يا حسن؟ 35. ب 35. الخامات تحفه. حلو قوي قوي. وبتمط معانا 35. تمام. 35. بص عايز اقول لكم موديلات كتير. زي كده. ده بيبيهات منه كذا شكل مش شكل واحد. بناتي. اه. بناتي اولادي. طب ممكن نطلع واحده نشوفها دي. حلو قوي دي. عايز اقول لكم شكلها حلو جدا. عامله كام دي؟ 40. يعني القطعه بكام؟ 3 وربع.
ب 3 جنيه وربع، بس انت هتاخد الدسته كلها ب 40 مشكله، تمشي معاك ولادي وبناتي. يعني لو عندك اطفال الدسته دي حلوه قوي ليكي. في برنس حريمي زي برنس رجالي. زي ده الرجالي. ده برنس وده الحريمي. عامله كام دي برضه؟ دي 35 برضه. 35 جنيه برضه. تمام. الوانها فسفوريه، بصوا ما فيش لون شكل الثاني على فكره. تمام. هو لون بيبقى عايزه اقول لكم ثلاث شرابات من بره بثمن الدسته كلها ال 12. اللون بيبقى هنا متكرر مرتين. متكرر مرتين. تمام. حلو قوي. انا عايزه اقول لكم الثلاث شرابات هتجيبوهم بثمن دسته. يعني لو تجيبوهم من بره ثلاثه. اللي بره ده بيبقى دواقي مصانع. دواقي مصانع. احنا بناخد القصر. تمام. في ايه معانا ثاني؟ في معانا ايه ثاني يا حاج؟ ده زي كده بكلفه. بس ده اللي هو القولون ده قديم قوي. ده طلع كتير. ده شراب. شراب مدارس. انا قصدي بقاله كتير قوي. ده عامل كام ده؟ ده ب 60 الدسته. ب 60 الدسته يعني ب 5 جنيه؟ ب 5 جنيه قطعه تعتبر ب 60 الدسته. ده كده 55 قطن كعبه بوسوطه. كعبه ايه؟ كعبه بوسوطه. تمام. ده قلنا عامل كام؟ 55 فوطه. الكعب بتاعه فوطه. ده عامل 50. والقصه ده عارفين انه مقاسات. مقاسات. حاجه زي كده ب 35. طب عايزين نشوف قطعه من ال 35 دي يا حسن. تعبك معانا. لا لا. بص حاجه زي كده. قلنا هتبقى بكام دي؟ 35. يعني ب3 وربع. صح كده ولا بكام؟ ب3 وربع. ولا ب3 الا ربع كمان حاجه زي كده. ب3 الا ربع تعتبر. حلو قوي قوي. تمام. تمام. حلو قوي. والوانه كلها متاحه. عايز اقول لكم لو هتجيبوا ثلاث شرابات زي دول من بره بثمن دسته من دي. غير كده ان خامه بره. تمام. حلو قوي. تعالى كده ب 40. حاجه زي كده ب 40 جنيه. بصوا 40 جنيه دول ثمن 12 شراب من السته. يعني 40 جنيه دول ثمن 12. في برضه دسته من ده شلبي وفي منه كرتونات. في كرتونه وفي ده. حلو قوي ده. ده بيبيهات حلو جدا ده. ده لو تان كده شكله تحفه. عامل كام ده؟ كام ده حسن؟ يعني ده ب 40. ده ب 40 جنيه. ال 12 ال 12 شراب من دول ب 40 جنيه. تمام. في اسود ساده وفي ابيض ساده خالص ده. من ده؟ عامل كام ده؟ 40. ب 40 برضه. ده رجالي ولا حريمي ده؟ لا حريمي ورجالي. مش حريمي ورجالي. ده ساده اسود ساده. وفي برضه حريمي ده ساده. وريه لنا برضه ده معانا كده. بصوا عامل كام ده؟ كام ده علي؟ 35. 35 يعني ب3 الا ربع. صح كده؟ ب3 الا ربع. وخامته بتبقى حلوه. ده تحفه. بصوا ده الشراب ب3 جنيه الا ربع، بس انت هتاخده ال 12 على بعض. 35. ده كده اولاد بناتي. ايه الشيكه دي؟ طلع لنا دي يا حسن. ايه الجمال ده؟ انا بحب الحاجات اللي هي اللي زي كده. بص جميله قوي تحفه. الغامق دي احلى منها. عامله كام دي؟ دي عامله 35. يعني ب3 الا ربع. 3 الا ربع. حلوه قوي قوي بالوانها. بصوا حلوه قوي. في اللي هي الكارو 3 الا ربع برضو الواحد. بس انتوا هتاخدوا الدسته على بعضها. ده الشراب هيتحسب ب3 الا ربع. تمام. ماشي تاني برضو ب35 والشراب هيبقى ب3 الا ربع برضو. بصوا الوانه كلها حلوه قوي. دي حاجه زي كده. عامله كام برضو دي؟ عامله 35. 35 برضو. حلوه جدا. دي حاجه زي كده برضو 35. دي برضو 35 بس دي اطفالي بيتهيألي. 35 اطفال. تمام. حلوه جدا دي. انا عماله اوريكم ده اللي زي الكبير. زي الكبير. لو في الاطفال بتاع عامل كام ده؟ 30. الاطفال ب 30 جنيه. يعني بكام؟ ب 2 جنيه ونص. يعني الشراب من ده ب 2 جنيه ونص. بصوا حاجه زي كده ب 2 ونص. وفي منه الكبير ده يقف 3 الا ربع. بس انتوا بتاخدوا بالدسته حبايبي. تمام. 35. بصوا حاجه زي كده. بصوا ده 35 يعني برضو ب3 الا ربع. بس انتوا بتاخدوا دست. عمال انور. هتاخدوا دست البرنس ساده زي كده برضو. البرنس ساده. عامل كام؟ كبيره برضو. عامل 35. 35 برضو. حلو جدا. ده كده على علامه كده برضو ب 35. كل ده كعب 35 جنيه بس. تمام. طب فين الشرابات الرجال الطويله؟ وريها لك جوه. في حاجه زي كده. ده ب 30 الدسته. ده ب 30 جنيه الدسته. تمام. عندنا ده بس. حلو قوي ده. تمام 30. عايزين نشوف بقى الرجال الطويل. عشان الفيديو ما يطولش معانا هنخش جوه نكمل. معانا ايه تاني يا حسن؟ في حاجه في كده جوانتي حريمي. جوانتي حريمي. ده ب 90. في حاجه زي 120. تمام. ده بالدسته برضه. تمام. في حاجه زي كده بالارينا ده ب 35. البالارينا ده ب 35. يعني الواحد ب 2 جنيه ونص. البالارينا ده هتاخدوه ب 2 جنيه ونص الواحد بس هتاخده دسته.
دست على بعض. في حاجه زي كده في لون حريم الشبك ده لون 240 220 يعني ب 20 جنيه في الدسته بس اللي هنا بتاخده بالدسته عمال انور. ده ممكن تاخده من النص عادي. نص عادي 30 ده ب 30 بيلبس من اطفالي لكبير لبس عماد. حلو قوي ده. حلو ده ب 30 جنيه الدسته. اه حلو قوي يعني ب 2 جنيه ونص. اه الوانه كلها بيكبر بيكبر معاك. حلو قوي الخامه حلوه. في حاجه زي كده كلهم برضه. اه عامله كام؟ لا شراب شراب ليه حريمي عامل كام؟ 40 ب 40 اه ال 12 واحد ب 40 ده عامل زي كده تل ده تل اه عامل 50 تعالى نشوفه على ما يجيب لنا موديل تاني. في حاجه زي كده برضك رسمه تاني برضك حلو قوي ده. في حاجه زي كده ده ب 50 وده ب 30 ده ب 30 اه بصوا ده ب 30 يعني ب 2 جنيه ونص. اه في حاجه زي كده واللي معاك ده احنا قلنا بكام يا حسن؟ 50 ده ب 50 يعني الواحد بكام؟ 50 4 جنيه باريزه. 4 جنيه 4 جنيه باريزه وفي باريزه اصلا. بص حاجه زي كده ده ب 90 ده ب 90 جنيه ال 12 برضه. ده في خرز من هنا كده دولي. تمام ايه بوكسرات وفانيلات اهو. حاجه زي كده شوفون برضه حرام للنازله جديد ده برضه. تمام ده ب 35 ده ب 35 جنيه ال 12 واحد. أوه. مش السته. تمام عايزين نشوف بقى الرجالي عشان الفيديو ما يطولش معانا. حاجه زي كده ماشي. في حاجه زي كده دي عامله 50 شوفون 50 جنيه ده الشيفون الجديد. حلو قوي. حلنا دي نشوفه. الشبك ده عامل كام برضه؟ عامل 50 ده عامل 50 جنيه ل 12 شراب. اه عمال انور. تمام ده عامل 50 برضه شوفون عليه رسومات ب 4 جنيه يعتبر. اه 4 جنيه. تمام وفي منه اسود ساده برضه. في اسود ساده ده اللي قلنا برضه ب 4 جنيه ب 50 جنيه. بصوا ده شفاف كده. في شبك زي كده حريمي. اه ده عامل 80 80 12 واحد يعني عامل 6. تمام عايزين يا حسن نشوف بقى الرجالي عشان وقت الفيديو ما يطولش معانا. عايزين اللي زي دي كده اللي زي دي. اه دي الدسته بكام بتاعتها؟ 25 يعني ال 12 منديل ب 25 جنيه. حلو والله. جميع الوانه بكام ده؟ ده ب 30 الدست. ب 30 الدست. طيب ده الفيليه الحريمي في منه الفوال في منه محجبات. ال 12 بكام الفيليه؟ اه ده 25. ال 12 ب 25 جنيه؟ 12 شراب فيليه ب 25 جنيه. في الفوال ب 30. الفوال ب 30. ورينا بقى الرجالي كده عشان وقت الفيديو هيطول قوي معانا. هنا برضه في فروان ده. فروان ده عامل كام ده؟ كام ده؟ 50. تمام في منه بيبقى رجالي وفي منه حريمي. وحريمي تمام. شراب ربع رجالي بقى. رجالي ده عامل 50. ده عامل 50 جنيه. دول 12 شراب ب 50 جنيه. حلو قوي كده ب 55 حاجه زي كده. خامة اعلى طبعا. 55 حلو قوي ده 55 زي كده ب 40 جنيه. بصوا حاجه زي كده لسه برضه منقوشه. دسته منقوشه ب 40 جنيه بس. دي مشكله. اه في زي كده حلو برضه طويل ب 30. ده طويل برضه ب 30. اه يعني الرجالي هنا من اول 30 جنيه. اه تمام. حاجه زي كده ب 45. قرب لنا يا حسن بس. بص حاجه زي كده 45 جنيه. حلو قوي. 75 ده عالي قوي ده. اه بص دي خانه ده قطن مقاسات كبيره يعني بيج سايز. عامل كام ده؟ 75 يا حسن. 75 دول 12 شراب. تمام انت تجيلنا بقى هنا يا حسن. كمل معانا ايه تاني؟ ده شراب ناعم عامل 45 45 جنيه. تمام في معنى كل ده رجال كبير. ده ب 45 ده برضه 45 ده مشكل برضه حلو جدا ده. في حاجه زي كده برضه 45 دي برضه 45. تمام ده حاجه زي كده برضه 45 شكله حلو قوي ده. ده مقاسات كبيره. ده 45 ايه ده هنا؟ ده مقاسات كبيره. اه ده عامل 50. ده عامل 50 جنيه مقاسات كبيره برضه. رسومات كتيرة منه. البنص المفتوح ده عامل كام برضه؟ ده عامل 50. 50 جنيه. تمام. في حاجة زي كده حريمي. ده ب 50. ب 50 كل ده 12. اه. من الستات. تمام. وحاجة زي كده عامل كام ده؟ ده تلاتة ولا إيه؟ لا ده اختراق فوطة عامل 130 جنيه. 130 دول إيه؟ تلاتة مع بعض؟ اه الدسة ب 130. لا بتتباع التلاتة ولا الدسة؟ ب 35. ب 35 التلاتة. تمام. في حاجة زي كده 45. 45. زي كده. تمام ده ب 50 ده الستة ال 12 ب 50 برضه. تمام حلو قوي. شراب كلاسيك. اه بس من ده ب 45 ده ال 12 ب 45. بصوا ال 12 من ده ب 45. اه في منه ساده وفي منه كل الالوان اسود. تمام ده حاجه زي كده ب 45. بصوا حاجه زي كده كمان 45 ننهي بقى الفيديو كده خلاص. وريناكم بصوا حاجات كتير قوي معانا في الفيديو النهارده. شرابات كتير احنا النهارده. في بكسرات وفي فلنات في كل حاجه. طب انا هسيب لكم لينك التليجرام في اول تعليق مثبت ان شاء الله. كل الحاجات دي موجوده على التليجرام صح؟ هسيب لكم التليجرام في اول تعليق مثبت وهسيب لكم كمان لينك لقناه اليوتيوب بينزلوا عليها كل حاجه في اول تعليق مع التليجرام ورقم للتواصل او الشحن او الاستفسار هيفضل ظاهر معاكم طول عرض الفيديو على الشاشه. واشوفكم على خير في جوله جديده ان شاء الله. هنيجي بقى للعنوان وازاي نوصل عند المكتب. احنا واقفين فين؟ احنا موجودين
في شارع الازهر زي ما انتم شايفين كده، واللي فوقنا ده على طول هعمل لكم برده هوريكم ده كوبري الازهر، يعني لو جايين من العتبه كمان هتيجوا من الاتجاه اللي هلف لكم منه ده. بصوا ده رجب العطار، احنا هندخل من الممر اللي جنبه، واللي جاي من العتبه برده هيجي كده هيمشي على طول من جنب كوبري الازهر على طول لحد ما يوصل عند رجب العطار. احنا عايزين نروح كوم الشيخ سلامه عند مكتب الاسراء، هنفضل ماشيين وهنخش من السلم اللي انتم شايفينه ده، هنطلع السلالم دي مع بعض كده. احنا المفروض كده هنروح بقى كوم الشيخ سلامه وهوصلكوا لحد المكتب بكل سهوله. هنطلع السلالم زي ما انتم شايفين كده وهنحود على طول شمال. بص اول ما هنطلع هيقابلنا محلات شنط كتير جدا، هنحود شمال زي ما انتم شايفين كده وهنكمل مع بعض. المكان هناك زي ما قلت لكم، بصوا هنعدي برده على محل فرحات، انا بديكم علامات مميزه تشوفوها في المكان وانتم ماشيين. هنكمل وهنمشي زي ما انتم شايفين كده، ده العنوان سهل جدا وهتوصلوا بكل سهوله كمان، وسايبالكوا رقم للتواصل للي حابب يوصل. ده مصنع برضو قمر البليسيه، هنعدي من جنبه كده وهنكمل زي ما انتم شايفين. بصوا بعد المصنع على طول هنلاقي المكان هنا، ده اللي عملنا منه الجوله النهارده، يا رب يكون عجبكم. ما كنتش طولت عليكم، ما تنسونيش في اللايك، واشوفكم على خير في جوله جديده ان شاء الله.